أخلاقنا وجدت، عنوان الشمل الملتئم. فالأسرة حصن وملاذ، والأسرة من أغلى النعم. إن صلحت أصلحت الدنيا، عاش الإنسان بخير حياة. موضوع مهم جدا يهمنا جميعا، كل من موقعه. ربنا قال في آية القرآن في سورة الرعد: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم، الآية 11. موضوع المداخلة: الأسرة الجزائرية بين الشرع والعرف والقانون. بشكل مختصر أبدأ وبالله التوفيق. لا يمكن للإنسان أن يغير سنن الله في الكون وفي الخلق. جهود كثيرة حقيقة، كما استمعنا إلى محاضرة الدكتور علي جزاه الله خير، تعبر عن حالة من التيه والضياع، ولكن صدقوني الطبيعة تأبى الفراغ. ربنا قال في القرآن: وأعدوا، وقال في سورة التوبة: وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. بمعنى إذا عاشت الأمة حالة من الغفلة والغياب عن ميادين صنع القرار، ستفرض علينا حتما هذه الأنماط الغريبة عن ديننا وعن أصالتنا وعن أعرافنا، حتى وعن قوانيننا الأصيلة. نروح مباشرة للأسرة الجزائرية في الشريعة. هي الأسرة عموما في كلمات موجزة، الشريعة الإسلامية كما تعلمون، من باب وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين، قررت من الأحكام ما يحفظ هذه الأسرة بشكل لا مثيل له. لا يمكن للعقل البشري أن يضع تلك السنن وتلك القواعد والضوابط الحافظة للكيان المعنوي والمادي للأسرة مهما ارتقى وعلا. والأدلة كثيرة، أذكر بعضا منها. أبدأ بالسبب الذي به تتأسس هذه الأسرة التي هي النواة الأساس في بناء المجتمع. في سورة النساء الآية 21، ربي قال: وأخذنا منكم ميثاقا غليظا. ما كاينش عقد سماه ربي هكا كيما عقد الزواج. طبعا الرسالة موجهة أيضا حتى للمسلمين الملتزمين، لأنه هناك أيضا إشكالات أخرى. أحيانا نجد من المسلمين من لا يخضع لمقررات الشريعة الإسلامية، يرفضها إما بالقول أو بالفعل، هذا أمر آخر، ولكن يكفي أن نذكر هذا وهو صمام أمان. نهار نفهموا باللي ربي سمى عقد الزواج سماه ميثاق، الله يبارك، يكفي هذا. معنى الإنسان هذه الكلمة لها مآلات، لها مآلات ولها ثمرات ونتائج عديدة جدا. هذه سورة النساء. ذكر أيضا في سورة النساء آيات كثيرة، الآية 534، الآية 134، الآية 65، آيات كثيرة، الآية آيات كثيرة عندها علاقة بموضوع بالأسرة وبقضاياها. نروح إلى سورة البقرة، نلقاو فيها أيضا خير كثير ما شاء الله. الآية 231، الآية 222، والآية آيات كثيرة في القرآن الكريم، الآية 229 وما بعدها، هذه كلها عندها علاقة. الآية 21 من سورة الروم: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا. لا يمكن، لا يمكن تستقيم حياة الناس. سمعت أستاذنا الفاضل الدكتور علي في الأخير يطلبوا، قال لك سلفوا لنا نسلفوا لكم. يعني تبان القيمة انتفات ما كيوث طلام. تظهر قيمة الأنوار حينما يكتنفك ديجور الظلام. إذا في النهاية نعود مرة أخرى إلى البحث عن الطريق، عن السبيل الموصل إلى السلم والاستقرار والأمن والأمان. لذلك ربنا قال في سورة الروم في الآية 21، قال: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون، الذين يستخدمون عقولهم. يلا نخليو الآيات كثيرة والأحاديث أيضا كثيرة تترى، لا أذكرها لأنكم تعرفونها جميعا ربحا للزمن. نروح إلى العرف. أسيدي الحمد لله الأسرة الجزائرية، نتكلم عن الأسرة الجزائرية، نملك من الأعراف التي لها أصول ممتدة إلى الشريعة الإسلامية، وهي كثيرة جدا إذا عدنا إليها. نحن نعلم علم اليقين بأن من مقاصد العلماء إزالة هذه الأنماط، هذه العادات والأعراف، خصوصيات الشعوب، تدمير منظومة القيم، هذا معروف. يعني ما جاء على أصله لا سؤال عليه. نعود مرة أخرى، النبي عليه الصلاة والسلام كي قال له هذاك الصحابي، قال له متى الساعة يا رسول الله؟ قال وماذا أعددت لها؟ هذو كاع الزريعة، هذو كاع يديروا العجب. درك نذكر بعض النماذج ونخلي نماذج أخرى للدكتور الفاضل الأخي العزيز عبد القادر. حبيت نقول هما يديروا كل شيء باش منظومة القيمة اللي تروح. إذا كان عندنا قيمة اسمها الحياة، الحياة حشمو، إذا كان هذه بقاو يدمروها لنا باش تروح ما بقى والو. وهذا الانترنت وهذا الهم هذا نتاع التكنولوجيا والاستخدام السيء لهذا كاش ما خلى فينا قضايا فضائح راهي في المحاكم وكذا، سببها هو الاستخدام السيء لهذا ومثاله. الاستخدام السيء أقول ماهوش التكنولوجيا في حد ذاتها، فهي أداة. علماؤنا قالوا إن الوسائل لا حكم لها، ولكن الأحكام الشرعية تتعلق بالمقاصد الاستخدام. يلا، وصاحب الموافقات في كتابه يعني الشاطبي الله يرحمه، في كتاب الموافقات في الجزء الرابع في الصفحة 140 وضع قاعدة ذهبية: النظر في مآلات الأفعال معتبر ومقصود شرعا. ورد هذا الكلام في المسألة العاشرة في الصفحة المذكورة. إذا ننظر إلى مآلات الأفعال، les conséquences، يعني النهايات والنتائج. نرجع إذن في العرف باختصار. عندنا أعراف مليحة بزاف بزاف، ماشي شوية برك، وعندنا أعراف طبعا مخالفة للشريعة، مخالفة لا ننكرها، ولكن المطلوب منا الغربلة، الفرز، تمحيص الأعراف اللي تدعو وتؤدي إلى تماسك الأسرة والمحافظة على القيم الحافظة لكيان الأسرة المادي والمعنوي، هذه كنحافظوا عليها. وعندنا كثير، عندنا زخم، عندنا يعني تراث، ميراث كبير من العادات والأعراف الجميلة الجليلة جدا لا تنكر. أصلحت الدنيا، عاش الإنسان بخير حياة. أصلحت الدنيا، عاش الإنسان بخير حياة. هي موجودة، احترام والتقدير وبزاف أمور، صلة الأرحام وكذا وكذا، الوقت لا يسمح باش نفصلوا فيها. هذه لابد أن نعود إليها مرة أخرى، لو كان ما نرجعوش ليها وكارثة جماعة الخير. إذا كان الآن الغرب الآن راه في الاتجاه نتاعو راه يولي حتى لشرع ربي. مؤخرا في واحد الملتقى دولي كي درنا محاضرة على تجمع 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 تجمعي يعني، وطبعا جماعة روح في الجزائر وين حبيت، وين يصرى إشكال يصرى نزاع يقول لك نروحوا للجماعة، أو كي يجيبوا الجماعة تحشم منهم وتفري قضية نتاعك بالسترة بلا ما يشوفوك، بلا لا فضيحة ولا شيء. ودرك الآن الاتفاقات الدولية والمواثيق راهي تمشي، يقول لك لازم نديروا الصلح أو ما يسمى الآن بالوساطة القضاء، la médiation judiciaire، l'arbitrage، يعني هذه الوسائل البديلة اللي الآن لقاو في كندا، في أمريكا، في فرنسا، في دول كثيرة وين راهم يفريو مشاكلهم à l'amiable بالخير. الشركة العملاقة الكونية اللي عندها نشاط دولي ما تقبلكش تروح في الإجراءات القانونية تضيع ملايير، تقول لك نروح نفريوها à l'amiable في ساعات وفي أيام قليلة، ولا لا لا، مهما كانت طبيعة النزاع راهم رجعوا حتى للصح. وبعدين رجعوا لنا الآن مؤخرا راهم يقولوا لنا أرواحوا نكونوكم في la médiation، ندير لكم la formation، l'encadrement، يعني بضاعتنا ردت إلينا، وحنايا كلام ربي ينطق يقول والصلح خير، الآية 128 من سورة النساء. في السورة نفسها فيها شحال من الآيات. الآية 65 ربي يقول فلا وربك لا يؤمنون، كاع كاع مهما كانت طبيعة النزاع. إلا ثلاث شروط: حتى يحكموك فيما شجر بينهم، ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. الآية 114: لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، إلى آخره. الآية 128: والصلح خير، في سورة الحجرات الآية 10، في سورة الأنفال الآية الأولى: فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم. وفي أحاديث النبي عليه الصلاة والسلام كثيرة جدا. هذه كلها باش نقولوا لنا ولغيرنا بلي عندنا الخير، عندنا كنوز ورانا زوالية. تشوف واحد عنده كنز وفقير، هي الكارثة. وعندنا كل هذا. النبي محمد صلى الله عليه وسلم سيد المرسلين وسيد المصلحين، كما في الحديث الذي أخرجه الإمام البخاري، يقول لي: اذهبوا بي نصلح بينهم. نهار صارت مشكلة نزاع في قباء، ما قالهمش خليها تخلى ولا يتفرجوا، ماشي هكا. وحتى المجتمع تاعنا لم يكن هكذا، كان اكثر، اقصد كان اكثر، كان متبعا لمنهج النبي صلى الله عليه وسلم. تصرى اي مشكلة يقول لك يلا روحوا نفريوها بالخير، تجي جماعة جماعة بالقدر، ائمة وشيوخ وعقلاء، ويفريوها. النبي عليه الصلاة والسلام قال: اذهبوا بنا نصلح بينهم. الحديث موجود في البخاري، رقم الحديث 2693. ايضا الصلح جائز، حديث اخر في سنن الترمذي، رقم الحديث 1352: الصلح جائز بين المسلمين إلا صلحا حرم حلالا أو أحل حراما. يعني عندنا خير كثير. إذن هؤلاء يراهم رجعوا لنا، يقول لك يلا سقموا لنا المشاكل هذه، فروها لنا عن طريق الصلح والوساطه والتحكيم وكذا وكذا. ولا عندنا الحمد لله منظومة القانونية بالمناسبة راهي مشات كثير كثير. على سبيل المثال قانون 75 58، خاصة المادة 459، وتقنن النصوص القرانية تماما. اقرأوا هذه المادة بالحرف الواحد: الصلح عقد ينهي به الطرفان نزاعا قائما أو يتوقيان به نزاعا محتملا. ثم تحدث عن التنازل، قمة الفهم، قمة الفهم، بمعنى لا يمكن أن يتحقق التصالح عند التنازع إلا بالتنازل. يعني رقي جد كبير جدا في القانون الجزائري في المادة المذكورة. روح ل 0809 وين ذكر القانون تاع المادة من المادة 990 وما بعدها، الصلح وبعدين الوسط القضائي وبعدين التحكيم، خير كثير. وروح القانون التجاري، وين تروح تلقى هذا الاثر، الحمد لله. ولكن نحتاج ايضا الى ما قاله استاذنا مالك بن نبي، l'efficacité، الفاعليه. يلا العرف كمل له، روح روحوا القانون. كما تعرفوا القوانين بزاف صدرت معتمدة أو مستنبطة من الشريعة الإسلامية كثيرة. كي نقروا مثلا قانون حقوق العائلة 1917، الدولة العثمانية، مجلة الأحكام العدلية وغيرها، قانون 1923، 1946، 1948، 1959، 1951، قبل ذلك 1959، 1984. هذه كلها قوانين. 84 نقصد الجزائر، هذا القانون المعدل المتمم بالأمر 0502. يعني عندنا خير كثير. هذه القوانين كي تقراها تلقى حاجة حلوة فيها ما شاء الله. المادة الرابعة عندنا في الجزائر، واش جاب ربي في الآية 21 من سورة الروم، هذيك الكلمات المودة ورحمة، نلقاوها في المادة الرابعة من القانون نتاعنا. وزيد كمل، روح المادة 22. واش فيها 22 هذه؟ تعترف بأمر قائم، كي يزوجوا الناس بالعرف طبقا لأحكام الشريعة، ما كان لا notaire لا والو، كما كانوا بكري يتزوجوا بعض الأسر في الجزائر، وخاصة الثورة الجزائرية. وين يعقدوا؟ يروحوا لفرنسا، يروحوا للإدارة الفرنسية، يتزوجوا قدام ربي وعباده. بعد ذلك القانون تاع يقول لك نعم هذا عقد زواج عرفي ولا مغفل، ممكن توثيقه وتسجيله بامر قضائي par voie de justice، يعني عن طريق المادة 22 من قانون 84 11. حبيت نقول بلي هناك انسجام كبير مع طبعا الثغرات والنقائص الموجودة بين القانون. يلا نروحوا لبرا الان، او عايشين في كره ارضيه، الدنيا كاع راهي تجينا. سمعنا الاستاذ الاخي العزيز علي، راهي الرياح راهي يجي من كل مكان. او ندير ماناش في قاعه، كون في قاعة هذه والله ما يدخل والو. هذا الطاق ندير له هكا ما يدخل حتى واحد. ولكن الله غالب يا طالب. هاو تكون مع وليدك ولا وليدنا ولا وانت معاه يدير هك، راه connecté. انت تبني وهو يهدم. متى يبلغ البنيان يوما تمامه؟ اذا كنت تبنيه وغيرك يهدمه. اذا لابد ان نكون في حاله من اليقظة فننتبه. يعني هذه القوانين، يلا نعطيكم بسرعة في اقل من دقيقه. نبداو بمؤتمرات السكان والتنميه. نبدا من مؤتمر تاع بوخارست في 1974. روح الى مؤتمر المكسيك في 1984، روح بعد 10 سنوات، لاحظوا جيدا، مؤتمر القاهره، مؤتمر السكان والتنميه في 1994، حضرته 160 دولة و1200 منظمة غير حكوميه، ولا يكفي الوقت للتفصيل والتعليق. هذه مؤتمرات السكان والتنميه. وروح المؤتمرات المراه، نبداو بمؤتمر المكسيك في 1975، كل 5 سنوات. هذوك بعد كل 10 سنوات نتاع السكان والتنميه، هذو كل 5 سنوات. مؤتمر في المكسيك 1975، وبعدين في نيروبي في 1980، وروح حتى توصل الى مؤتمر بكين. هذو راهم يخدموا ولازم نخدموا، وابقوا على خير. من رحمة خالقنا وجدت عنوان الشمل الملتئم.